Good morning angels، صباح الخير. كي صبحتو؟ كي دايرين؟ كي مدوزين نهاركم؟ عاد سمعت واحد الاغنية واعرة، غنفرع عليكم راسكم بها عاوتاني. شوف شوف، فكروني نشري pochette اليوم. اليوم غنبقى دايرة معكم live نهار كامل، غنبقى نقطع ونرجع بحال البارح. كاين اليوم اكثر من البارح. شو سميتها؟ كيقول لها تخيل انت في ال resto تسمع بحال ما كينيات ال qualité في شكل، حيت دايرة الويفي ماشي connexion. خوتي راه كنشارجي 50 درهم في النهار، صبروا صبروا عليا. سمعت عرفتوها؟ كيقولوا تخيل انت في ال resto تسمع بحال ما كينيات، تخيل انت في جنازة حبس الضحكة وتسمع بحال ما كينيات. بحال ما كينيات واعرة. يلا سمعت دابا غنفيق شوية. يلا فقت والله الا فقت. سكرانة ويلي، واش كاين شي واحد كيسكر في الصباح؟ خالد شنو نسلم؟ غنسلم ونجي. تخيل انت في ال resto وتسمع بحال ما كوكينيات. خرجتي البارح كاع ما ديتينا معاك، والله ما خرجت البنات. البارح ملي ساليت ال live دخلت لدارنا مع شي 11، فاش كنت دايرة live في عند قاضي، فاش كنت كناكل. من بعد دخلت للدار والله ماغون وهذا نشرب قهوة ونعاود ندير. فين كاينه؟ واش ما حليتش مع حال؟ لا كنتسنى غير بشرى وهبه. فين درتي ال filler؟ دخلوا لل page انستغرام تلقاو في ال highlight ال filler ديالي. اكرام وليتي؟ لا لا لا، piercing ديال الحاجب ديال بصح، لا ماشي ديال بصح، ديال ودنيه ديال بصح غنديرو اليوم. عرفتي جالس حدايا واحد الدري راجل ماشي كبير، كله piercing، ماشي كله الصراحة، المهم دار داك ال piercing اللي انا باغا في ودنيه من هنا لهنايا، ديك اللي كديرها كعرفتوها. يوتيوب نسيتيه؟ دابا نرجع ليوتيوب البنات، بشوية بشوية نرجع ليوتيوب. خصني نشري كاميرا. خديت قهوة ما عنديش فلوس. شوفوا دابا حيت بالويفي ما وقع ما كانش خدام. Hi guys، كتسمعوني؟ اويلي هادشي تبلوكا وقع ال lag. دابا ما يكونش ال lag. شوفوا دابا مزيان، درت connexion حيت كنت دايرة الويفي، باغا نقتصد زعما. انا راه بغيت نبقى ندير live كل ديما زعما، نهار كامل نبقى معكم live، ولكن اختي راه ميزانية ويلي، خاصني 50 درهم في النهار. سلام اكرام، بغي اليوتيوب. انا بغيت يوتيوب وحق الله. علاش دايرة piercing في الحاجب؟ حيت بغيت، ماشي ديال بصح، راه غير fake. تبدلتي بزاف. Yes I know. ما درتش مكياج. اويلي بلاتي بلاتي البنات، سمحوا لي نعيط على هبه، نسيت l'écran.